السلام عليكم متابعين ديالي، مرحبا بكم في قناة عالم شيماء متنوع. رجعت لكم فيديو جديد. مشهد ديال الطيور ديالي او الدجاج المربي في السطح. سبحان الله من كنبغيو نعطيوهم الماكله كيبقاو بحال كينقزوا على الماكله، باغيين ياكلوا. وصافي عجبني هذا المشهد الطريف وقلت نشاركو معاكم، وصافي كنتمنى يعجبكم، وان شاء الله غادي ندير